toujours le MCC, le principe de la force électromotrice, on doit de la relation, le calcul. يعني كيفاش تحسبوا directement. كنديروا P هو le nombre de paires de pôles, A est le nombre de paires de voies d'enroulement. Il y a un صداعي à désactiver le micro. N كبيرة, c'est le nombre de conducteurs actifs de l'induit. هذه اللي شي شويه في الام سي اس مريض. مي خصنا نعرفوا كل حاجه شنو هي. Petit n, en fait, c'est la vitesse de rotation. Du rotor. باش تكون يعني de l'induit. هذا il est noté le flux. C'est le flux magnétique. Le flux magnétique, voilà, sous une pôle inducteur. Sous un pôle inducteur. Voilà. Donc là, ça nécessite de l'explication. كل حاجة خصها explication ديالها. نبداو. Explication de P. Donc, كيفاش nombre de paires de pôles. شنو هو le اللي قلت أنا هنا de pôle؟ كنهضر على le pôle magnétique. نعطيك des exemples. MCC بحال هكا. وانت داير فيها واحد ليمون بيرمانون فيه le nord et le sud. شحال عندك le nombre de pôles؟ جوج. إذا شحال le nombre de paires؟ ملي كتسمع الهضره ديال الكلمه ديال paire فوالا tu divises sur 2. غدير جوج sur 2. يعني le nombre de pôles sur 2. Le nombre de pôles sur 2. يعني واحد. exemple واحد اخر مثلا نديرو ام سي سي. دابا حنا دايرين فيها دو زيمون. ها لو نور ها لو سود. ها لو نور ها لو سود. الوغ شحال عندي هنا من بول؟ 4. 4 بول tu divises par 2 حيت انت بغيتي لو نومبر دو بير، عدد ازواج القطبيه. دونك سي 2. دونك دازت. دابا غنديرو اكسبليكاسيون دو ا. شنو سميت ا؟ سي لو نومبر دو بير دو فوا دونغولمون. يعني شحال عندك من اونغولمون في البلاصه. خصك تعرف بان كاين واحد لاندوي. اكزومبل داندوي كيكون بحال هكا. كاين في المولينكس الا حليتوها لداخل كيكون هنا واحد البارتيات هنا. فوالا شنو هي هذه كتكون بالحديد. وهنا الا هادشي كوب. دابا انا كنرسم لكم في سيكسيون. سيكسيون كتلقاو دي فيسو هنايا. فيسو هنا فيسو. شنو هو هاد الفيسو هذا؟ هنا كاين الحديد هذاك السلك ديال النحاس. دونك الا مشيتي لبلاصه وحده شحال كاين من فيسو هنايا؟ دو فيسو. اش كيقول لك؟ كيقول لك هو لو نومبر دو بير. ملي القضيه فيها لو نومبر دو بير اون فا ديفيزي سور 2. قال لك لو نومبر دو بير دو فوا دونغولمون. شنو هما دو فيسو؟ يعني دو فوا دونغولمون. دونغولمون هذا راه اونغولمون. هذه ملي درت لك هاد الكوب واخا ما فهمتيهاش جو سي با كيفاش 3 دي. دونك 3 دي كتكون بحال هكا هاد البارتيات. هنا كيكون النحاس ملوي هنا ملوي هنا
باش يدوز لو شون مانيتيك كاين داخل في لي موتور ام سي سي. الوغ ديزونغولمون شنو قلنا غنمشيو لو نومبر شحال عندنا دو فيسو ياك سي دو دونك في هاد لو كا ديالنا شحال تيساوي واحد. كون كان عندنا اكزومبل دو في اونغولمون وحده هذيك بارتي وحده ديك الحفره وحده فين لي فيسو اللي عندنا مثلا 4 فيسو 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 كيكونوا بحال هكا دوك لي فيسو اشيري صافي 4 يعني 4 فيسو 4 حزمات من النحاس من الاسلاك النحاسيه يعني شكون هي عدد الحزمات على جوج باش نصايبو بها يعني جوج. دازت موراها الشباب غنديرو اكسبليكاسيون ديالاش دو ان. شنو قلت على ان هو لو نومبر دو روتاسيون ولا لا فيتيس دو روتاسيون. Voilà, donc la vitesse de rotation خاصك ترد البال ان pour un moteur il est شنو كتعطيه انت او كيعطيك هو ان يعني كتعطيه واحد لا فورس الكتروموتريس هو كيعطيك ان. pour la génératrice كتعطيها انت لو نومبر ان وهي كتعطيك او يعني tu vas créer de l'énergie. une petite remarque là بالك شي واحد كيتسنى حتى واحد نرجع عندك داك او شحال تيساوي كيعطيك بي فوا ا بي على ا في ان في لو فلو ياك. دونك اش كنلاحظوا هنايا كنلاحظوا ان هاد بي هادي وهاد ا سون دي كونستانت fixées par le constructeur constante imposée par le constructeur حيت لو كونستركتور هو اللي يقول لك شحال غيدير من البول ماغنيتيك شحال غيدير من البول دونغولمون حيت كاينين دي بول غيكونوا عند الاندكتور و دي بول عند الاندوي دونك constante imposée par l'inducteur par le constructeur هو اللي عطاك هادي. دونك شنو غنديرو هاد ان هادي حتى هي لي عدد اسلاك هذا هو لو نومبر دو فيل ياك شنو سي لو نومبر دو فيل اولا دو d'enroulement de l'induit. حتى هي غندخلها مع هاد لي كونستانت دونك جو بوز واحد لا كونستانت ك اش كتساوي بي على ا في ان باش هذيك او لا فورس الكتروموتريس شنو تولي تساوي واحد ك لو نومبر ان هو لو لا فيتيس دو روتاسيون فوا لو فلو. متفقين معايا اللي جات ديك ك مشينا شفنا لداخل شحال عندنا من البول شحال عندنا من اونغولمون شحال عندنا من اونغولمون ديال لاندوي ضربنا بي على ا في ان. دونك جو ريبيت هاد ليكسبرسيون اللي عطيتكم هنا le nombre de conducteurs actifs de l'induit. Donc, HEDA flux, fréquent variable. HEDA, c'est la force électromotrice. HEDI ou HEDI sont des constantes. On a deux constantes. Une constante pour la force électromotrice, parce qu'on a une autre constante pour le couple. Ça marche les jeunes غادي معايا ولا غادي بوحدي؟ معكس غادي نعكس. Ça marche. Alors, هنا le principe de fonctionnement. كتعرفوا le principe de fonctionnement ديال الام سي سي هو داك لو برينسيپ ديال لا فورس دو لا بلاص. الوغ الا درنا واحد الكوب ولا واحد السيكسيون يبان لينا ان هذه الاكستيريور دونك هنا عندنا دو بول مثلا لو نور لو سود الوسط عندنا هنا داك لاندوي مثلا لاندوي داير بحال هكا 4 ديال لي فيل زيد وحده اخرى هنا بعد خصني نصايب دوار
صافي 4 بارك عليه. الوغ نمشي ناخذ وحده ديتود. ملي كنشوف انا لو نور اي لو سود، ça veut dire كاين ان شون مانيتيك. فين هو لو شون مانيتيك؟ من ان اس، هذا هو لو شون مانيتيك. غنشوف سيركوي ناخذ من هذا ونديرو لي افيك ان سيركوي الكتريك. انا بغيت نخدم الموتور وهذا ياك. دونك هذا لو سيركوي هذا، دونك من هنا داخل غيخرج لو كورون، ولا جينا لهاد لابارتي هادي شنو نلاحظوا؟ ان الكورون داخل. ولا جينا هاد لابارتي اللي من هنا شنو يدير لو كورون؟ غادي يخرج. دونك غنديرو نقطه، عارفين هاد القضيه، كروه داخل نقطه داخل كروه خارج. دونك عندنا انه غيدخل من التحت، غيمشي وغيدخل غيمشي مع هاد الورق مع هاد البول، وغيطلع مع هذا باش يجي صافي. غير باش نشوفوا السيركوي، يعني هادو بحال بيناتهم واحد الليزون. هادو راه باغ وحده ولا كاج واحد بحال هكا. سيركوي داير بحال هكا داك لو سيركوي، ملي كيدوز فيه لو كورون هنا كيدوز هنا كيهبط. فهمنا؟ حنا غنخدموا بهاد لو بارتي هادو باش نشوفوا لو شون. عندي لو شون وعندي عارفين لا مان droite، لا ريغل دو لا مان droite. لا ريغل دو لا مان droite كديروا نحاول نرسم لا ريغل لا مان droite اليمنى. دونك عندي هكا اليمنى، دونك هنا شنو كندير؟ هادي سي لا فورس، هذا كندير اي وهذا كندير بي. صافي، هي اللي غنطبق هنايا. غنمشي لا مان دغوات، عندي 3 د الاصبع هما هادو. لو كورون فوالا في شي بلاصه راه طالع، لا كان عليا نميل واحد شويه باش ما يعطينيش 3 دي. انا مازال خدام بوحدي هنايا كنخدم. دونك عندي هذاك هو لو بي، حتى هو لو كورون. فوالا لو كورون طالع ولا هابط، كروه لو كورون هابط لا مان دغوات. دونك البي ديالي هابط. هذه هي لا فورس اف. ولا كانت هنا غتكون هذه الفورس، كلهم غيكونوا دو ميم فورس. وبالتالي جي كريي في كل بلاصه جي كريي اون فورس مانيتيك. هاد لا فورس دو لا بلاسمون دير كل اونغولمون تبقى تدورها، وبالتالي غنستنتجوا اننا نربحوا كوبل دو روتاسيون. ما مارش. دونك غيبقى لينا لو كالكول. داك لو كالكول ديال لي بيرت حتى هو البويسونس بيلون دو بويسونس، لي بيرت et le bilan de puissance et les couples. غنديروهم la séance prochaine. بارك عليك. صيفط لكم هاد لو دوكيومون. وي صيفط. استاذ وي تا واحد السؤال، هاد لي غولاسيون كيكونوا في لي ناسيونال؟ لي غولاسيون دو كالكول دابا اللي كنأطر لك عليهم خصك تحفظهم. غدير واحد فيش سورتو هاد العام هذا ما عندكمش ترانسميتر بزاف، راه غيمشيو معاكم بزاف كونفيرتي. أستاذ لي كونفيرتيسور ستاتيك. واختي يلاه درنا دابا لي كونفيرتيسور الكترومagnétique الكتروميكانيك. انا نشوف لي كونفيرتيسور سوا غندير لهم فيديو معاكم عاوتاني، الا عاوتاني كانت عندي بروغرام عامر باش ما نجرجركمش غنصيفط لكم شي فيديو واحد اخر ديال شي واحد اخر ديال شي بروف واحد اخر نشوفوا يعجبني يكون افيكاس ونناقشوه ابخي باش ما نبقاوش ستريسي. يلا حتى لا بروشين ان شاء الله.